السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو نشوفوا لا باج 76 addition et soustraction du nombre décimaux relatif، جمع وطرح الاعداد العشريه النسبيه. اذا فبالنسبه لعمليه الجمع والطرح المعتاد اللي كنا دائما كنخدموا بهم، ك 4 زائد 5 تساوي 9، 6 ناقص 3 تساوي 3. اما اذا صادفنا مره عمليه ك 4 ناقص 7 كنا كنقولوا دائما لا يمكن إنجاز هذه العملية. لماذا؟ لأن 4 أصغر من 7. الأعداد العشرية النسبية أو addition et soustraction du nombre décimaux relatif يمكن لنا نجزو مثل هذه العمليات. إذا ناخذ أمثلة ونعرفوا كيفاش غادي نتعاملوا مع هذا النوع من العمليات. ناخذ مثلا بائع عطور كيشتري واحد النوع من العطور للقنينة الواحدة كتقام عليه بمثلا 45 درهما. إذا فهو كيعطي هذيك 45 درهما، فهي تعبر به كخسارة. إذا كأنه كيخسر هذيك 45 درهما، إذا ناقص 45 درهما. ثم كيبيع هاد العطور وللقنينة الواحدة الثمن ديالها هو مثلا 85 للقنينة الواحدة. إذا نضيفو زائد 85. إذا فهاد 85 كربح. إذا فهو كيخسر واحد 45 درهم، ومن كيجي يبيع هذيك القنينة الواحدة كياخذها أو كيبيعها ب 85 درهما. إذا غادي نحسبوا نسبة ربح هاد البائع. إذا فنسبة الربح أو هامش الربح لهاد البائع هو فرق الأثمنة. إذا فهو 40 درهما. إذا فهاد الشخص قد ربح 40 درهما بعد ما اشترى وباع هذا النوع من القنينات. ناخذ مثال آخر. مثلا هذا الشخص نفسه خدا هاد القنينات أو في واحد الشهر من الشهور السنة خدا هاد القنينات للقنينة الواحدة دائما 45 درهما. إذا عنده دائما ناقص 45 درهما هي اللي خسرها باش غادي يشري القنينة الواحدة، ثم باع هاد القنينات ب 40 درهما. إذا في البيع باع ب 40 درهم. إذا فهناك خسارة. إذا فهاد البائع خسر ب 5 دراهم. إذا ناقص 5 دراهم، فهو اشترى ب 45 درهما وباع ب 40 درهما للقنينة الواحدة. إذا فنزل ثمن الشراء. إذا فهو خسر 5 دراهم في القنينة الواحدة. ثم ناخذ مثال آخر. مثلا تلميذ اشترى دفترا ب 15 درهما. إذا فهو خسر 15 درهما. ثم اشترى مجموعة من القصص بثمن 25. إذا كذلك خسر 25 درهما. إذا غادي نحسبوا كم خسر هذا التلميذ من دراهم. إذا فخسر 15 درهما زائد 25 درهما، والمجموع هو ناقص 40 درهما. إذا فإذا لاحظنا فبالنسبة لرمز الموجب كنرمزوا ليه ب عند الربح، أما رمز سالب فكنرمزوا ليه عند الخسارة. إذا فاحنا عرفنا بأن الرمز موجب للربح هو رمز سالب للخسارة. إذا إذا بغينا نجمعوا أو لا نحسبوا الربح أو الخسارة فنرجع للعملية الأولى. مثلا كيفاش وضعت هاد العلامة وأنا عندي مجموع عددين لهما إشارتين مختلفتين، وهنا وضعت أنا إشارة موجبة. إذا فلحساب مثل هذه العمليات غادي نمشي لعند القيمة ديال كل عدد. ما معنى القيمة؟ مثلا هذا 45 وهذا 85. كنخلي الإشارة جانبا كنشوف شكون اللي عنده قيمة كبيرة. إذا ف 85 أكبر من 45. إذا غادي ناخذ الإشارة ديال العدد اللي هو عنده القيمة كبيرة ونوضعها. هذا قبل من ننجز أنا العملية. هذه حنا كنتكلموا بالنسبة لعملية الجمع. إذا غادي نخلي الإشارتين وغادي نلاحظ اللي عنده الإشارة كبيرة. إذا غنوضع الإشارة ديالو عند النتيجة، ثم غناخذ داك العدد اللي هو عنده الإشارة كبيرة ونقص منه العدد اللي عنده إشارة صغيرة.
إذا مثلا هنا عندنا 85 ناقص 45 وتساوي 40. إذا فهنا عندنا هذا عدد موجب. ثم نفس الشيء بالنسبة لهذه العملية، عندنا مجموع عددين لهما إشارتين مختلفتين، واحد سالب والثاني موجب. إذا فغادي نمشي لعند اللي عنده أكبر قيمة. إذا 45 أكبر من 40، إذا غناخذ الإشارة ديالو وغادي نوضعها ناقص، ثم غناخذ 45 نقص منها 40 وأجد 5. إذا فالخارج أو المجموع عفوا هو ناقص 5. بالنسبة لهذه العملية الأخيرة وعندي مجموع عددين لهما نفس الإشارة، إذا إشارة سالبة. إذا فغادي نحتفظ بنفس الإشارة ثم غنقوم بجمع هاد العددين. إذا ف 15 زائد 25. إذا فالمجموع هنا هو ناقص 40. إذا فخلاصة هو عند جمع عددين لهما نفس الإشارة كنحتفظ بالإشارة ثم كنقوم بجمع هاد العددين. عند جمع عددين لهما إشارتين مختلفتين كناخذ إشارة اللي عنده أكبر قيمة، ثم كناخذ هذاك اللي عنده أكبر قيمة ونطرح منه العدد اللي هو صغير، أي أكبر عدد كنقص منه العدد اللي هو صغير، مع الاحتفاظ بإشارة العدد اللي عنده القيمة كبيرة أو اللي هو عدد كبير. إذا ناخذ تمارين ونحاول نفهمو أكثر. أول تمرين effectuer les calculs suivants. Donc عندنا plus 9 plus moins 36. دونك هنا عندنا اللي عنده قيمة كبيرة وهو 36. دونك غناخد لو سين موان، ناخد 36 موان 9 إيكال 27 موان 17 بلس موان 37 إيكال عندنا ميم سين وبيان نفس الإشارة. دونك غادي ناخدو هاد الإشارة اللي هي نيجاتيف، نوضع موان وناخد 17 بلس 37 إيكال 54 et moins 15 plus 3,3 pardon plus 6 إيكال هنا موان 15 هو اللي عندها قيمة كبيرة. دونك غناخد لو سين موان وناخد 15,3 موان 6 إيكال 9,3 moins 8,7 plus 8,7. هنا عندنا 8,7 إيكالا بيان القيمة اللي هي 8,7 إيكالا 8,7. عندنا إشارة مختلفة دونك إيكالا 0. غناخدو 8,7 moins 8,7 إيكالا 0. هنا عندنا بلس 29,6 بلس موان 39 إيكال هنا 39 كبر من 29.6. دونك غناخد لو سين موان اللي هو ديال 39. غناخد 39 موان 29,6 إيكال موان 9,4 et 16,4 plus moins 4,6 égale 11,8. Exercice 2. Complété par les pointillés par les signes plus ou moins pour que l'égalité soit vraie. Donc هنا المطلوب منا أننا نوضعو رمز زائد أو ناقص في مكان النقاط بحيث المتساوية تبقى عندنا صحيحة. إذن فعندنا بلس 8 بلس entre parenthèses 5 égale à 3. دونك هنا غيكون عندنا لو سين موان، هنا غيكون عندنا لو سين بلس. بما أن عندنا 8 موان 5 égale à 3، إذن غنوضعو هنا لو سين موان. عندنا 27 plus moins 7 égale à moins 34.
دونك هنا يكون عندنا لو سين موان، هنا جمعنا ما بين 27 et 7. إذن le signe moins, moins 27 plus moins 7 égale à moins 34. Maintenant, 9 plus moins 3 égale à 12. 9 plus 3 égale à 12, donc on a moins, on a moins. Moins 9 plus moins 3 égale à moins 12. Maintenant, moins 14 plus 12 égale à moins. Donc on a 14 moins 12 égale à moins 2. هنا يكون عندنا لو سين بلس. عندنا 18 بلس 15 égale à moins 3. بما أن عندنا moins 3 دونك هنا عندنا 18 moins 15 égale à 3. هنا غادي يكون عندنا moins لو سين moins هنا لو سين بلس. هنا دائما كنقول كنوضعوا الإشارة ديال اللي عنده أكبر قيمة. 6 plus 4 égale à plus 2 دونك هنا عندنا لو سين بلس هنا لو سين moins. 6 moins 4 égale à 2. Exercice 3. Effectuez le calcul suivant. On a m égale plus 10 plus moins 7 plus moins 3. Donc, on a égal plus 10 plus moins 7 et moins 3. Ils ont le même signe, le moins. Donc, on a moins. On a 7 et 3 égale à 10. Et 10 plus moins 10 égale à 0. Et A égale moins 8 plus moins 5 plus 4. Donc, on a le même signe. On a moins 8 et moins 5 égale à moins 13 plus 4. Égal, on a 13. هو اللي عنده القيمة الكبيرة دونك غناخدو السين ديالو اللي هو موان وناخدو 13 moins 4 égale 9 donc A égale à moins 9. T égale moins 6 plus moins 7 plus moins 8 donc هنا عندنا l'addition ديال هاد 3 لي نومبر اللي عندهم ميم سين دونك غادي ناخد لو سين اللي هو موان وندير l'addition ديال 6 plus 7 plus 8 égale 21. Donc, T égale moins 21. H égale moins 9,2 plus 8,2 plus 1,2. Donc, l'addition ديال اللي عندهم même signe احتفظ ب moins 9,2 plus 8,2 plus 1,2 égale 9,4. Bien plus 9,4. دونك عندنا 9,4 واللي عنده قيمة كبيرة دونك غناخدو لو سين ديالو اللي هو بلس نديرو 9,4 موان 9,2 إيكال بلس 0,2. بالنسبة ل S إيكال بلس 17 بلس 13 بلس موان 30. نفس الشيء غادي ناخدو نجمعو اللي عندهم نفس الإشارة ou bien le même signe. 17 plus 13 égale à 30. 30 moins 30 égale à 0. Exercice 4. Effectuez les calculs suivants. D égale plus 12 plus moins 11 plus moins 8 plus 6 plus moins 3 plus 12. Donc on a maintenant مجموعة من الأعداد اللي عندهم دي سين ديفيرون دونك غادي نشرحو نديرو غناخدو اللي عندهم لي سين بلس غناخدهم في واحد الجهة واللي عندهم سين موان غناخدهم في الجهة الأخرى. غنديرو بلس 12 بلس 6 بلس 12 دونك عندنا لي بلس هما هادو هاد غنديرو بلس موان 11 بلس موان 8 plus moins 3 égal ننفع غادي نجمع اللي عندهم لي سين بلس ونجمع اللي عندهم لي سين موان plus 12 plus 6 plus 12 égale à plus 30 plus 11 plus 8 égale à 19 plus 3 égale à 22 donc plus moins 22 30
moins 22 égale à plus 8. U égale moins 20 plus 5 plus moins 31 plus moins 5 plus 14 plus 20. Donc, même chose, on va dire moins 20 plus moins 5, non, moins 31, plus moins 31, plus 5, plus 14, plus 20, égale moins 20 plus 5 plus 31 égale 56 plus 39. Maintenant 56 هو اللي عندها قيمة كبيرة، دونك غناخدو لو سين موان نديرو 56 moins 39 égale moins 17. نفس الشيء بالنسبة للإكسبرسيون الآخرين. وندوزو للتمرين ou bien l'exercice 5. Effectuez les calculs suivants. Moins 7 plus moins 6, donc on a de le signe moins. 7 plus 6 égale 13, plus 0,4, moins plus 0,6. Donc on a une soustraction 0,5 moins plus 0,6. On a 0,4 هو الصغير و 0,6 هو الكبير. دونك بالنسبة لنا moins و plus ملي كتكون عندنا موان مع بليس كتولي عندنا موان. دونك هاد العملية غتولي عندنا هي 0,4 موان 0,6 إيكال موان 0,2 لأن 0,6 كبر من 0,4. خدينا لو سين ديال 0,6 لأن قلنا بأن موان مع بليس كتعطينا لو سين موان 0,6 غتاخد لو سين موان. moins 5 plus 3 عندنا moins 5 ou bien 5 هي اللي عندها القيمة الكبيرة. دونك غناخدو لو سين moins 5 نقصو منها 3 égale à 2 donc égale à moins 2 plus 8 moins plus 5 égale à 3 ou bien plus 3 moins 3,3 plus 2,7 3,3 هي الكبيرة. دونك غناخدو السين موان نديرو 3,3 موان 2,7 égale à 0,6. عندنا موان 1 موان 0,9. بالنسبة لموان مع موان كتعطينا بلوس دونك غيولي عندنا بلوس موان بلوس 1 باردون. وكذلك موان مع موان كتعطينا بلوس غتولي عندنا بلوس 0,9. دونك نعاود بالنسبة كان عندنا إشارة قبل من إشارة سالبة قبل من القوسين وداخل القوسين العدد اللي داخل القوسين عنده إشارة سالبة. إذن فناقص مع ناقص كتعطينا موجب. إذن فلو سين موان مع سين موان كتعطينا لو سين بلوس. إذن غيكون عندنا بلوس 1 بلوس 0,9 إيكال 1,9. Exercice 6. Transformer chaque expression en somme puis calculer. A plus 8 moins plus 5 égale 8 ou bien plus 8 plus non بالنسبة moins plus 5 moins مع plus كتعطينا moins donc غنوضعو moins 5. إذا لاحظنا ف بالنسبة للأوبيراسيون ديال السوستراكسيون كنرجعو عندنا أوبيراسيون ديال لاديسيون. ملي كيولي عندنا مثلا هنا عندنا plus 8 moins plus 5 كيف ما سبق عرفنا بأن عندنا plus 8 ملي كتكون عندنا إشارة سالبة كتسبق لينا إشارة موجبة أو لا كتكون قبل القوس كيكون عندنا العدد اللي داخل القوس موجب فالإشارة السالبة مع الإشارة الموجبة كتعطينا إشارة سالبة يولي عندنا moins 5. دونك بالنسبة عندنا هنا plus 8 moins 5 فهي في حد ذاتها راها اديسيون. هنا كيبان لينا سوستراكسيون مي راها في نفس الوقت اديسيون. غتولي عندنا plus 8 plus moins 5. هاد موان كتولي عندنا هي لو سين ديال
هاد 5. دونك كملو. دونك هنا عندنا لاديسيون ديال دو نومبر عندهم ديفيرون سين. دونك هنا عندنا 8 هي الكبيره، دونك غناخدو لو سين بلس 8 moins 5 égale à 3. دون a égale plus 3. بالنسبه ل b عندنا plus 3 moins 6 يصبح عندنا هاد لا سوم هو plus 3. عندنا لو سين موان مع لو سين موان كيعطينا لو سين بلس، دونك غنبدا هنا بلس 6. عندنا بلس 3 بلس 6 إيكال بلس 9. هاد الدرس شويه كيبغي التركيز باش ما يضيعوكش الاشارات. نتابع ونعاود التمارين بشوي شوي وان شاء الله يكون مفهوم. هو في الحقيقه سهل، غير هو كيبغي شويه ديال التركيز. سي عندنا سي موان 9 موان 4 او بيان بلس 4. هنا عندنا موان 9 بلس موان 4. قلنا بان موان مع بلس كتعطينا موان. عندنا لا سوم ديال دو نومبر عندهم ميم سين اللي هو موان، دونك غادي ناخدو هاد لو سين اللي هو موان 9 بلس 4 إيكال 13. دونك عندنا موان 13 موان 7 موان 1 ناخدو موان 7 بلس عندنا موان مع موان كتعطينا بلس، دونك غادي نديرو بلس 1. عندنا 7 هو الكبير، دونك غناخدو لو سين موان لأن 7 عندنا موان 7. دونك 7 moins 1 égale à 6. Donc, exercice 7, soit A, B, C, D, E et F des points d'une droite graduée d'abscisse respectifs moins 5,3, moins 2, 0,5, 3,25, moins 4 et 4. Calculez les distances suivantes. AB, DC, FD, EC et EF. دونك التمرين كيقول بان عندنا هاد النقط على مستقيم مدرج وعندنا الافاصيل ديالها على التوالي هي هاد الارقام. المطلوب هو حساب هاد المسافات. اذا فعندنا هذا هو المستقيم المدرج، نوضع كل نقطه في المكان ديالها. اذا بالنسبه لابسيس ديال ا هو موان 5,3، دونك ناخدو موان 3 ou bien moins 5,3 وهذه هي لو بوين A. بالنسبة ل B لابسيس ديالها هو moins 2، دونك هذه هي B. بالنسبة ل C لابسيس ديالها هو 0,5، عندنا 0,5 هو هذا، هذه هي النقطة C. بالنسبة لو بوين D لابسيس ديالها هو 3,25، عندنا 3,25. هذه هي لو بوين D. لو بوين E لابسيس ديالها هو موان 4، دونك غادي يكون هنا لو بوين E. اي لو بوين F لابسيس ديالها هو 4، هذا هو لابسيس ديال لو بوين F. A B إيكال، دونك نرجعو للشكل نلفا A B هي هاد لا ديستانس، هادي هي A B. إذا باش غنحسبو هاد المسافة A B غناخدو المسافة اللي كتبعد بها A على C ونقصوها أو نقصو منها المسافة باش كتبعد النقطة B على الصفر. إذا فالمسافة كنتبعد بها النقطة A هي 5,3 ونقصو منها 2 إيكال 3,3. La distance DC la distance DC هي هادي على المستقيم المدرج، هي هادي. باش غادي نحسبوها ناخدو لا ديستانس ما بين 0 et لو بوين دي اللي هي 3,25 ونقصو منها لا ديستانس، هاد لا ديستانس اللي هي ما بين 0 et لو بوين سي. دونك DC égale 3,25 moins 0,5 égale 2,75. La distance FD هي هاد
المسافة اف دي هي هادي اللي كتساوي هاد المسافة باش كتبعد اف على 0 اللي هي 4 نقسمنا هاد المسافة باش كتبعد نقطة دي على لو 0 اللي هي 3,25. إذن اف دي la distance FD égale à 4 moins 3,25 égale 0,75. La distance EC هي هادي هي هاد la distance دونك هاد دونك هاد la distance EC هي la distance ما بين لو 0 et le point E اللي هي 4 نضيفو عليها هاد لا ديستونس ما بين لو 0 et le point C. دونك عندنا 4 plus 0,5 égale 4,5. Et la distance EF هاد لا ديستونس هي هادي ما بين E و F. دونك هاد لا ديستونس كلها فهي كتساوي لا ديستونس entre 0 et E اللي هو 4 plus هاد لا ديستونس اللي هي ما بين لو بوين F et le 0 اللي كذلك كتساوي 4. Donc la distance EF égale à 4 plus 4 égale à 8. Exercice 8, addition et soustraction. Complétez les pointillés par les signes plus ou moins pour que l'égalité soit vraie. Donc فهاد التمرين كيقول لنا أننا نكملوا برمز زائد أو ناقص أو رمز موجب أو رمز سالب في مكان النقاط بحيث تكون هاد المتساويات صحيحة. plus 10 moins 16 égale à 26. Donc عندنا 10 plus 16 égale à 26. Donc هاد السين غيكون موان مع موان كيعطينا بلوس. دونك غيولي عندنا plus 16 عندنا plus 10 plus 16 égale à 26. هنا عندنا 5 moins plus 3 égale à moins 8. عندنا 5 plus 3 égale à 8. عندنا لو سين موان مع لو سين بلس كيعطينا موان. دونك هنا عندنا لو سين موان. دابا عندنا عددين عندهم نفس الإشارة. هذا غتولي عندنا موان 3. دونك عندنا موان 5 بلس موان 3 ou bien moins 3 égale à moins 8. هنا عندنا 17 moins 8 égale à moins 9. هنا عندنا موان مع موان كتعطينا بلس. دونك 17 moins 8 égale à moins 9. Donc هاد 7 غيكون عندها bien 17 يكون عندها لو سين موان. moins 8,2 moins 9,8 égale à 1,6. Donc عندنا لو سين موان مع لو سين موان غيعطينا بلس moins 8,2 plus 9,9 غيكون عندنا لو 9 هو اللي عنده القيمة الكبيرة وغادي نقصو منه 8,2 يعطينا 1,6. دابا بالنسبة هنا عندنا موان مع موان كيعطينا بلس غادي تقول عندنا هاد بلس بيان 9,8 هو عندها إشارة موجبة اللي هي بلس وغادي ناخدو الإشارة ديالها عند النتيجة. هنا عندنا 4,6 moins 4,6 égale à 0. دونك هنا غيكون عندنا لو سين بلس هنا لو سين بلس. عندنا 4,6 moins 4,6 égale à 0. Exercice 9. Transformer chaque expression en somme de nombres relatifs puis calculer l'expression m égale moins 12 plus moins 11 moins plus 10 plus 9 moins plus 8 plus moins 7. دونك هاد التمرين بحال التمرين 4 غادي نجمعو اللي عندهم اللي ميمسي نفرقو لي السين. دونك غناخدو اللي عندهم موان. بالنسبه لهنا عندنا موان 12 بلس موان 11. هنا عندنا موان مع
moins pardon moins مع plus تعطينا moins donc غنديرو plus moins 10 plus 9 ou bien نخليها حتى الاخر ناخد هنا plus هنا moins مع plus كتعطينا moins donc plus moins 8 كذلك هنا plus moins 7 plus moins 7 et plus 9 égale moins 12 plus moins 11 plus moins 10 plus moins 8 plus moins 7 égale à moins 48 plus 9 égale moins 39. Donc on a l'expression O égale moins 18 plus moins 4 moins 13 moins 2 moins plus 7 plus 18. Donc on a l'expression ensemble. Maintenant moins 18 plus moins 4 non moins 4 on a plus 13 non كذلك moins on a plus 2 plus moins 7 on a moins plus كتعطينا moins plus 18 donc غادي نجمعوا les moins مع les moins les plus مع les plus donc on a moins 18 plus moins 4 plus moins 7 plus 13 plus 2 et plus 18 égale نجمعوا اللي عندهم السين moins donc 18 plus 4 plus 7 égale à moins 29 plus 13 plus 2 plus 18 égale à plus 33 donc عندنا 33 هي اللي عندها القيمه الكبيره غادي ناخذوا السين ديالها هو plus 33 moins 29 égale à 4 donc بالنسبه les autres expressions même chose غادي نتبعوا نفس الطريقه وندوزو l'exercice 10 calculer A, B et C. Donc A égale moins 2 plus 4 moins 6 plus 8 moins 10 plus 12 moins 14. دائما كناخدو اللي عندهم سين موان بوحدهم واللي عندهم سين موان بلس بوحدهم. دونك غادي moins 2 moins 6 moins 10 et moins 14 plus 4 plus 8 plus 12. Donc la somme des nombres, les nombres c'est moins 32 plus, je me connais non, les nombres les nombres c'est plus, là 4 plus 8 égale à 12, 12 plus 12 égale à 24. Donc on a 32, voilà, donc on a le signe moins 32 moins 24 égale à 8. Donc A égale à moins 8. L'expression B égale 7 moins 2 entre parenthèses, moins entre parenthèses, moins 4 plus 3, plus entre parenthèses, moins 6, moins 4, moins 2. Donc, B, les entre parenthèses, B égale 7 moins 2 égale à 5, moins 4, plus 3 égale à moins 1, plus moins 6, moins 4, moins 2, je me remets égale à moins 12. Égale 5, maintenant moins, quand on a plus, on a plus 1, plus moins, quand on a moins, donc moins 12. Égale 6 moins 12 égale moins 6. L'expression C égale 14 moins 20 moins 16 moins 21 moins entre parenthèses 24 moins 36 moins 18. Donc غادي نبداو ما بداخل الأخواص الداخلية
les entre parenthèses intérieures. Donc, c'est égal 14 moins 20 moins 16 moins 21 plus, entre parenthèses, non, 24 moins 36 moins 18 égale 24 moins 54 égale 14 moins 20 moins 16 moins 21 plus 24 moins 54 égale moins 30 égale 14 moins 20 moins, donc غادي نحسبو ما بداخل معقوفتين entre guillemets 16 moins 21 plus moins 30, donc celui-là 16 moins 21 plus 30 égale 51 égale 14 moins 20 moins, non, 16 moins 51, 51 moins 16 égale à 35, donc le signe ديال 51 moins 35 égale 14 moins 20, عندنا moins مع moins, quand on a plus, c'est un plus 35 égale 14 plus 35 moins 20, donc les عندهم السين plus نخليهم في هاد الجهة واللي عندهم السين moins نخليهم في هاد الجهة égale 14 plus 35 égale 49 moins 20 égale 20. Exercice 11. 1. Supprimer les parenthèses et les crochets et calculer les expressions suivantes. المطلوب هو إزالة الأقواس والمعقوفات ثم حساب التعابير. عندنا l'expression A égale 7,3 plus moins 4,5 dit moins مع moins تعطينا plus 3,5 moins et moins تعطينا plus 4,5 moins 4,5 moins 7 moins تعطينا plus, donc plus 4,5 égale 7,3 plus et moins تعطينا moins 4,5 plus 3,5 plus 4,5 moins 4,5 عندنا moins et plus تعطينا moins 7 moins plus تعطينا moins 4,5 égale 7,3 moins 4,5 plus 3,5 عندنا plus 4,5 plus moins مع moins تعطينا plus 4,5 le moins مع moins plus 7 moins مع moins تعطينا plus 4,5 donc عندنا moins 4,5 et plus 4,5 moins 4,5 l'opposé ديالو هو plus 4,5 donc إذا جمعناهم غيعطينا 0 donc غنضربو عليه بحال هكا et égale 7,3 plus 3,5 plus 4,5 plus 7 plus 4,5 égale 26,8. Expression B égale 3,7 plus moins 5,4 moins avec moins ça donne plus 5,3 plus 5,4 moins 5,4 moins 7
moins ma moins t'en as plus 5,4 égale 3,7 plus ma moins t'en as moins 5,4 plus 5,3 plus 5,4 moins 5,4 moins 7 là moins plus non moins ou 7 le signe plus donc moins مع plus quand on a moins مع plus كذلك moins 5,4 égale 3,7 moins 5,4 plus 5,3 plus 5,4 donc moins ma plus on a moins 5,4 moins ma moins on a plus 7 moins on a plus 5,4 dans la on a moins 5,4 et plus 5,4 donc la somme ديالهم هو 0 moins 5,4 et plus 5,4 la somme ديالهم عطينا 0 لأن le nombre et l'opposé ديالو جمعناهم كيعطينا 0 b égale 3,7 plus 5,3 plus 7 égale 16. 2 A et B sont deux nombres décimaux relatifs. Réduire les expressions suivantes. Donc أنا مطلوب أو السؤال كيقول بأن A و B عددين عشريين نسبيين والمطلوب هو تبسيط وحساب أو تبسيط هاد التعابير اللي هي C و D. إذن فغادي نحيدو الأقواس ثم نبسطو هاد التعبير. إذن عندنا 8 هنا موان بليس عندنا موان أ موان عندنا بليس 15 موان أو بيان بليس 21. دونك هنا إلا حيدنا هاد القوس موان مع موان عطينا بليس مع موان عطينا موان 32. عندنا هاد القوس زايد دونك هنا عندنا موان 8 موان مع موان بليس 32 موان بليس عطينا موان 21 موان موان عطينا بليس أ. دونك هنا عندنا 8 لوبوزي ديالها هو موان 8 دونك إيكال 0 أ أو بيان موان أ et A donc moins A l'opposé ديالو A égale à 0 21 et moins 21 égale à 0 moins 32 et 32 égale à 0 donc c'est égal à 15 donc égal à 15. D كذلك نحيدو الأقواس ثم نبسطو égal A plus 6 plus B moins 12 moins 7 moins A plus 3 moins B. Donc on a A et moins A égale à 0. B plus B égale à 0. Donc maintenant D égale 6 moins 12 moins 7 plus 3. Égale, non, 6 plus 3 égale à 9, moins 12 plus moins 7 égale à moins 19. Donc D égale 10, ou bien moins 10, non, moins 19, donc D égale à moins 10.